في العشر الأواخر من رمضان ليلة هي خير من 1000 شهر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في لقاء جديد. في هذه الليالي ليلة عظيمة هي ليلة القدر، وقد قال الله تعالى: ليلة القدر خير من 1000 شهر. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. لذلك احرصوا في هذه الليالي على الصلاة وقراءة القرآن والدعاء، وأكثروا من هذا الدعاء الذي علمه النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. لا تضيعوا العشر الأواخر من رمضان، ففيها ليلة تساوي عبادة 1000 شهر.